الخلطه بتاعتنا عباره عن 3 زيوت: زيت الزيتون وزيت جوز الهند وزيت اكليل الجبل او الروزماري، وفيها كمان 6 اعشاب: عشبه اكليل الجبل وعشبه الحلبه وعشبه الحبه السوداء وعشبه القرنفل والزعتر وورق لوري او ورق غار. هنجيب علبه ازاز ونعقمها. انا حطيت فيها ميه سخنه بعد ما غليتها، ميه مغليه كده، واعقمها كويس، وبعد كده انشفها كويس جدا عشان ما يبقاش فيها ولا نقطه ميه. بعد كده هنحط فيها 400 مللي من زيت الزيتون، دول 400 مللي كده من زيت الزيتون. هضيف لهم 50 مللي من زيت اكليل الجبل او زيت الروزماري. بعد كده هضيف لهم 400 مللي من زيت جوز الهند. كده خلطنا ال3 زيوت. نبتدي نحط ال6 اعشاب. اولا عشبه اكليل الجبل او الروزماري 3 معالق كبار، 3 معالق كبار من الحلبه، 3 معالق كبار من الحبه السوداء، 3 معالق كبار من القرنفل، مسمار القرنفل 3 معالق كبار، 3 معالق كبار من الزعتر، وهنحط شويه من ورق اللوري، يفضل كده عدد فردي. كده التركيبه بتاعتنا بقت جاهزه. هنقفل البرطمان كده ونغطيه غطا كامل كده بفويل او ورق ألمونيا، هنغطيه بحيث ان هو ما يشوفش النور، وبعد كده نحطه في مكان مظلم ونسيبه لمده 14 يوم علشان يتشرب مع بعضه، والفوائد الموجوده فيه الاعشاب كلها تنزل او تتخلط مع الزيوت. بعد 14 يوم هنطلع البرطمان بتاعنا ونكشفه من الغلاف بتاعه ونصفيه، ونقدر نستعمل الزيت بتاعه.